السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيف حالكم يا شباب؟ عساكم طيبين. معاكم اخوكم سجاد. اليوم حلقتنا كيف ترجع سوق بلاي امريكي وتفتح جوهر كلاش اوف كلانس. اول شي ندخل السوق بلاي، نكتب C، يطلع لك اول واحد، تضغط عليه، تثبيت، قبول. ثاني منه ما يتحمل. هسه يقول تم التثبيت. اطلع من عنده، روح للضبط، مدير التطبيقات، للكل، دور على سوق بلاي. تخيلي مسح البيانات، موافق. اطلع من عنده، تروح للبرنامج حملناه. نقل عبر الجهاز، أثق به، خيارات، أفضل الأداء، الولايات المتحدة الأمريكية. ثاني مفتاح، إذا طلع المفتاح يعني اشتغل البرنامج. طلع من عنده، راح السوق بلاي، شوية هو راح السوق بلاي، ادخل لي شو أنا عندي النت ضعيف، راح أقطع الفيديو من ما يشتغل. لا اشتغل. دوس قبول. كما تشوفون سوق بلاي صار أمريكي، يعني بكل شي أمريكا. هسه أي شي تكتبونه هاي تحول. هسه نروح ندخل كلاش اوف كلانس. شوية أقطع الفيديو من لما تشتغل كلاش اوف كلانس. رجعنا لكم، أنا اشتغلت هسه كلاش. كما تشوفون قلعتي مو قوية كلش. يلا كما تشوفون الجواهر كلها مفتوحة، بس المشكلة ما تقدر تفتحهن تاخذهن، لازم تشتري بطاقة، سوق بلاي من السوق ب17,000، يعطيك قبل 14,000 جوهرة. انتهى فيديونا لهذا اليوم، لا تنسى اللايك والاشتراك. مع السلامة.